Antidote administered. وصولنا كنوع من الرقيق وإرث الأنوناكي في حمضنا النووي يكشف عن أدلة أثرية وجينية جديدة مقنعة للأصول المهندسة للأنواع البشرية، والتي اقترحها لأول مرة الباحث زكريا زيتشين في كتابه المثير للجدل الكوكب الثاني عشر. يوضح كيف عدل الأنوناكي باستخدام قطعة من الحمض النووي الخاص بنا والتحكم في قدراتنا الجسدية والعقلية من خلال إبعاد الحمض النووي الأكثر تقدماً. تم تزويدنا بقدرات خارقة بالحمض النووي للأنوناكي، عمر طويل لآلاف السنين، التخاطر، الإسقاط النجمي، الاستشفاء الذاتي، والعديد من القدرات الخارقة الأخرى، لكن بعدها تم العدول وخفض بعض هذه القدرات إلى أدنى حد ممكن، حتى لا يستطيع البشر أن يصبحوا أسياداً على كوكب الأرض ينافسون الأنوناكي. هناك مجمع تم اكتشافه مؤخراً من الأطلال المعقدة في جنوب إفريقيا كمدينة زعيم الأنوناكي إنكي. لطالما اعتقد العلماء أن أول حضارة على الأرض نشأت في سومر منذ حوالي 6000 عام، ومع ذلك كما يكشف مايكل تيلينغر ورث السومريون والمصريون معرفتهم من حضارة سابقة كانت تعيش في الطرف الجنوبي من إفريقيا، وبدأت مع وصول الأنوناكي منذ أكثر من 200,000 عام. أرسل رواد الفضاء الأنوناكي هؤلاء من كوكب نيبيرو إلى الأرض بحثاً عن الذهب المنقذ للحياة، وقد عدلوا البشر الأوائل البدائيين كسباق مع العبيد لاستخراج الذهب، وبالتالي بدأت تقاليدنا العالمية في هوس الذهب والعبودية والإله باعتباره السيد المسيطر. يكشف تيلينغر عن أدلة أثرية وجينية جديدة تدعم عمل زكريا زيتشين الثوري باستخدام ألواح الطين ما قبل الكتاب المقدس، ويوضح كيف الأنوناكي عدل جينوماتنا باستخدام قطع من الحمض النووي الخاص بهم والتحكم في قدراتنا الجسدية والعقلية من خلال تعطيل الحمض النووي الأكثر تقدماً، وهو ما يفسر لماذا أقل من 3% من حمضنا النووي نشط. لقد حدد مجمعاً تم اكتشافه مؤخراً من الأنقاض المتطورة في جنوب إفريقيا، مكتملاً بآلاف المناجم باعتباره زعيم مدينة الأنوناكي إنكي، ويشرح تقنياتهم المفقودة التي استخدمت قوة الصوت كمصدر للطاقة. يوضح تيلينغر أنه بينما تستيقظ الإنسانية على الحقيقة حول وصولنا، يمكننا التغلب على طبيعتنا الحيوانية المبرمجة والشبيهة بالعبودية، والاستفادة من الحمض النووي للأنوناكي الخامل، وإدراك إطالة العمر والذكاء العالي والخوارق الأخرى، ومعرفة الفرق بين آلهة الأساطير وإله كوننا المحب الحقيقي.